ايه اهلا وسهلا، مرحبا، اهلا وسهلا. سامحونا اليوم راها جمعه وان شاء الله غدوه راها السبت، تلقاو هذا ال matériel اللي عندنا، معناتها غدوه اللي راه جاي مرحبا به، يجي على هذو برك. وشوفوا واش راح نقول لكم، واش راه فيه من سبيقه، واش راه فيه من الميكانيك. غدوه كي تجي تقول لي الله يربح direct، ربي يحفظكم ان شاء الله. صح هذه سبيقه الصحة ما فيهاش. جناح l'arrière هذا مسبوق، هذا جناح فيها جناح l'arrière وفيها هذا تاع المعرض هكذا. كنوريكم كاع واش راه فيها بالتدقيق. يا ابو عكاز اصبر، ذاك نفتح لكم المحرك. فيها الموتور، فيها البواطه deuxième ناقص، moteur بواطه الصوالح الاخرين، موتور فيها تاع la chaîne حديد، كاسينات دقادق زينين، البراد فيها المكيف، فيها كاع المشاكل تاعها. اصبر تشوف هذا، اروح بي بها ابن عمي العطرياه. فيها الموتور يدور شعره، الموتور نعطيك garantie عليه، المكيف فيه كاع installation تاعو. هنا تلقى دقات ثاني زينين، صلاة النبي. سكر عليا، شوف سكر ال peinture فيها على برا، بصح الضرب العمدي ما فيهاش، الضرب العمدي ما فيهاش. هذه اللي راه عندنا هنا الداخل. هنا العرس زينين، السطحه فيها نقر هنا، ها هو النقر هنا تاع الاخر، طابلوها زين، خريده جهدها وجهدها صح. كاينه هذه موتور وباطا و suspension، امشي على ضمانتي، امشي 200 في الطابلو، امشي 200، لا تقدر تمشي 200 ولا ما تقدرش، هذيك الله يعاونك. السبيقه فيها voile complet، شوف الطابلو يا ابني، طابلو يا شوف كي راه ندير لها طابلو، الله يبارك. الصوالح تاعها الزقايق تاعها كاع الله يبارك. l'assisté فيها يمشي، على خاطر الاغلبية تاعهم تلقاه l'assisté ما يمشيش، تلقى روحك تعافر في حيه ما اكبر منك. كيا خيرات ربي الله يبارك. السبيقه فيها voile نظيف، مش voile على نظافة، voile نظيف زعما، voile فيها l'alliage، série تاع رواد جديد، suspension ثاني خير ربي. الموتور قلت لك اختار، روح لفرنسا ورواح، روح وين حبيت. الغاز ما فيهاش، ها هذه عاد ذاك نروحوا الاوبترا. هذه السومه تاعها 45 مليون وفيها التقسيط غير مساعد. هذه وين واش رايكم هذه السومه شحال؟ 58 مليون برك. بصح صلاة النبي اللي يكسب ويرحم والله يبارك. صح لوبترا هروبترا، اللوبترا فيها ال peinture على برا، ال peinture على برا، الضرب العمدي ثاني ما فيهاش، فريدة زين. ودي هذا العي اثر على هذا الحية كاع فيها، في هذا ال raccord هنايا الداخل هنا وراها خويا. لا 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 مثلا صالوها نظيف، suspension ناقصه، البيع تاعها 65 وفيها المساعدة، راديسات، القش تاعها كاع راه هنايا، امورها كاع راهم هنا. هاي هذه الصباح تلقاوها عندنا في ال parc، هذا الصباح باذن الله الرحمن الرحيم تلقى فيها جناح هذاك، البيبان هذو زوج ما فيهم السبيقه، السطحه ما فيهاش. هذا البيت هناك السطحه ما كانش. المهم هذا الخريده اللي عندنا فيها جناح، هذا فيه سبيقه، capot ما فيه سبيقه، السطحه ما فيهاش، البيبان ما فيهمش، الجناح هذا ما فيهش، فيه ال raccord من هي وفيه raccord في المانا. هذو اللي كاينين. في اول يجي مرحبا به، رانا في عين والشارع ولاية الجلفه، وفيها النقر هذا تاع capot. هاي هذه 58 مليون وفيها التقسيط وفيها المساعدة. هذه 65 مليون واختر وين حبيت عزيزي المشاهد. وهذه هاي ويناء 45 مليون وفيها المساعدة وفيها التقسيط. ربي يحفظكم ان شاء الله ومرحبا بكم، رانا في عين وسارة، ونتهلاو في زواونا وارواحوا لعندنا، حاجة ما تخصكم باذن الله، اللي نقدروا عليها نعاونكم بها، والحاجة اللي ما نعرفوهاش عليها راه شافها ربي. معناتها كي تجي وتقلب وتزيد تقلب، حنا نصارحوك باللي نعرفوها. هذه كروسه هاي جبناها البارح، هذه جبناها اليوم، وهذيك جبناها البارح. معناتها كاين شي كراس ماناش عارفين واش راه فيهم. معناتها قد ما تقلب عزيزي المشاهد، قد ما تسيي، قد ما تعرف. والكروسه يعرفها مولاها، مولاها اللي كسب. هذا مك، ربي يحفظكم ان شاء الله، ومرحبا بكم في كل وقت، والسلام عليكم.